شو عم تعمل هون؟ شو عم تعمل؟ انت شو جابك لهون بابا؟ ابي جاي بس اطلب منك المصروف ورايحه. لك بابا هلا انت وين ما بروح لحقتيني بابا، جاي ضيوف لمعلمي، جاي انا بستنى ضيوف معلمي جايين. ايه يجيك ضيوف، انا 5 دقايق باخذ بناتك ورايحه. وشو عرفك انا هون؟ شو جابك لهون؟ ما يعني واحد ما لازم يطمن على ابوه، يشوف وين عم بيروح وين عم يجي. لا حول ولا قوة. بعدين بدك امي تقلق عليك؟ هلا شو بدك من الاخير؟ جايين ضيوف. بدي مصروف. مرق نهار اليوم صارت جاي الساعة مشان مصروف، اعطيني مصروف وخلصني. هلا صارت الساعة 6 لحال اليوم الحمد لله ما عملت لي مشاكل، يعني انت جاي ما بدك تعمل مشاكل؟ ما جاي اعمل لك مشاكل، جاي اخذ منهم مصروف. كل مرة بتجي بتوتريني. هات مصروف وخلصني يلا. الصبح اخذتي مصروف بابا؟ بابا شو 200 ليرة ما بيقدوني. اعطيني مصاري يلا شو. لا حول ولا قوة. يلا مشان ما اعمل لك مشاكل يلا. تفضلي. يلا. تفضلي. خير شرفي، هي مصروف، تفضلي. الله يساعدك ويخليك. ما ضل معي بابا. معلش معلش، رجعت باص، رجعت باص. لا حول ولا قوة إلا بالله. نعم. ابي ايدي. عرفان انا في مشكلة، والله عرفان. ابي ايدي، ايدي مسكتني. شو بقى؟ طقني ايدي. لك قومي من هون. لك مسكت علي ايدي، الله يوفقك. لا حول الله. الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لك شو صار لك؟ الله لا، انا عرفانك في مشكلة، لك والله عرفان في قصة، عرفان. قومي من العيد اللي عن الشغل، قومي من العيد. كيفك يا ابي؟ مقلب. مقلب؟ معكرونة. انت مستحيل تمرقي نهار بدون مشاكل، مستحيل. يا قومي ليلى. خلص قومي جايين ضيوف، روحي. يا حول الله يا رب دخيلك. والله لا لا لا.